لكم مجددا. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم وتستافدوا منه كذلك. donc كيف ما كتشوفوا معايا غنشارك معكم اليوم دواء المعدة رخيص ولكن زوين، فعالية ديالو زوينة. الناس اللي هكا كتضرهم المعدة ديالهم او لا كيشربوا الدواء بزاف، يعني ضروري، حيت الناس اللي عندهم traitement مثلا à vie ولا شي traitement اللي كتكون la cure ديالها 3 mois ولا هذا بزاف، donc خصو ضروري فانيد المعدة باش هكا ما ياثرش عليه داك الدواء. donc اليوم غنشارك معكم هاد الدواء اوميز 20 ملغ، نشارك معكم اصغر بواطه اللي هي فيها 7 gélules، الثمن ديالها قليل. donc كيف ما قلت لكم اصغر بواطه هي هادي، كدير 21 درهم، رخيص وزوين صراحة. l'efficacité ديالها زوينة بزاف بزاف بزاف. الناس اللي كيعانيو من المعده، ها هي المادة اوميبرازول، زوين بزاف ورخيص. هكا كيتباع، كاين فيه 14، كاين فيه 28. فهذه هي اصغر بواطه، الناس اللي كتحرقهم المعدة يجربوه ويخليو لي التعاليق ديالهم. صراحة زوين بزاف، كيتعطى حتى في les ordonnances، يعني حتى les médecins كي proposer يو على les patients ديالهم. داكشي علاش انا فضلت اني نشاركو معاكم، باش الناس اللي عنده حرقه المعدة او الناس اللي كتشرب كيف ما قلت لكم الدواء بزاف. كيتخاد à jeun، يعني قبل الفطور بنص ساعة كيتخاد. دواء المعدة معروف كيتخاد قبل الفطور بنص ساعة تقريبا. donc هو هذا، الناس اللي بغات تسكريني، هذا هو الدواء، هذا هو الاسم ديالو. نتمنى يكون التصوير واضح وما تبخلوش عليا بتعاليقكم و les likes ديالكم، وان شاء الله نشارك معكم حاجة جديدة باذن الله في الايام الجاية. الى اللقاء.